منطقا وصداق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه يا ربي وسلم. صل على محمد وصله وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه يا ربي وسلم. صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه يا ربي صل وسلم. على محمد وآله ومن للحبيب عشاق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه يا وسلم. ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صلى الله عليه. وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك. السلام عليك أتقى
الأتقياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أصفى الأصفياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك دائم بلا انقضاء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك
شفاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة لما ناديت لبينا عذبنا السمع والطاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة لما ناديت لبينا أتمنا السمع والطاعة يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا بشرى لنا مثل المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا إلا المنى زال العنا وفى الهنا يا السيدة سادت يا باب الحماية يا السيدة سادت يا باب الحماية من على يا من على يا من على الرسل الكرام تقدم يا سيدة السادات يا باب الحمى يا سيدة السادات يا باب الحمى يا من على يا من على يا من على الرسل الكرام تقدم وجرى بطلعة بدره بحر الوفا
الرسل الكرام تقدما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق لحكمه وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتعطرت بوجودها كناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك، اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع، تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، يتشرف بوجود ثقلا وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم لنا ما نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيغ الضلال، وهو من فوق علم ما قدرت رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معانيه الجلال. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق ينور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا رحيم. فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم
صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك العذان والتصديق شواهد. صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظم من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مراتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه. وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عنطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، صلى الله عليه. نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة التصوير في العالم الممتلك الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال الممتلك والحزن التام والزين، صلى الله عليه. تنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة، صلى الله عليه. فهو القمر الذي يتنقل في بروجه ليتشرف بموطن استقراره وموضع خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية بمن قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت،
وخصصت به من خصص صلى الله عليه وكان مستقر بالأنسلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لك البشر صلى الله عليه ونورا حير الأبكار ذور وبهر فتعلقت همة الراقم لهذه الحروب بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف صلى الله عليه كانت الألسن لن تفي بعشر عشر أوصاف ذلك الموصوف صلى الله تشويقا عليه لسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله وإلا عليه فأن تعرب الأقلام عن شؤون خير لنا ولكن هزني لن تدوي لما حفظته من أشرف المخلوقين وما أقرب الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه وبقيت راية في القول منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعج التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلن في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه المدد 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 يا رسول الله المدد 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 يا حبيب الله المدد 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 يا رسول الله المدد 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 يا حبيب الله ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام المدد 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 يا رسول الله المدد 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 يا حبيب الله واكرم الأرواح منا باللقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة وسلام المدد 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 يا رسول الله المدد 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 يا حبيب الله مدد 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 يا رسول الله
الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا كرم الله على الهادي والكون يردد آمينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا وعلى الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار صلوات الله تباركه صلوات الله تباركه ملأ الدنيا بالأنوار ملأ الدنيا بالأنوار الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا الله تكفل يحميه وعلي أصبح يفديه الله تكفل يحميه وعلي أصبح يفديه وبسر القوم أشرار وبسر القوم الأشرار بنت الصديق توافيه بنت الصديق توافيه الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلم أن يخط ما حركت فيه الأنامل مما استفاده الفم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله عليه وشمائل التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا فيما تقادم صلى الله عليه وقد أخرج عبد الرزاق بسند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر
إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا صلى الله عليه. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. فاستوضعت هذا النور المبين أصلاب وبطون ما شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليه السلام حتى أوصلت يد العلم القديم إلى من خصصت بالتكريم أبيه الكريم صلى الله عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها صلى الله عليه. فضمت وشاء بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها صلى الله عليه. فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا صلى الله ولا تشكو منه ونما ولا عندا حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزنا عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيضاد فضله وتنتشر في آثار مجد الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت بهذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور شراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه صلى الله عليه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة. وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات والسعادة هذا الإمام صلى الله. ولم تنزل الأرض والسماوات متضمخة بعذر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبرزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنكله في البطون والظهور صلى الله. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قل يا عظيم أنت العظيم قد
وكل شيء همنا يهون باسمك يا عظيم. قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم وكل شيء همنا يهون باسمك يا عظيم. أنت القديم قديم في الأزل الله. أنت اللطيف لطيف لم تزل الله. أنت القديم قديم في الأزل الله. أنت اللطيف لطيف لم تزل عالنازل ما قد نزل من فادح الخطب الشديد. قل يا صلى الله عليه يا رب قد همنا هم عظيم وكل شيء همنا يهون باسمك يا عظيم. حي قديم قديم واحد الله. باقي غني غني مجيد الله. حي قديم قديم وجيد الله. باقي غني غني مجيد عدل إله واحد بر الرؤوف رؤوف بالعبيد. قل يا عظيم أنت العظيم قد همنا هم عظيم وكل شيء همنا يهون باسمك يا عظيم. الله الجلال أعطاك الجمال. الله الجلال أعطاك الجمال يا شمس الكمال يا نور العين عيني حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان
حضرة الشفيع خير ثقلين حبيبي صلى الله عليه صلى الله عليه محمد صلى الله عليه خير المرسلين نور المصطفى نور المصطفى نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين نور المصطفى ملأ الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين نور المصطفى ملأ الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين نور المصطفى ملأ الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين نور المصطفى مصطفى ملأ الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين الله الجلال أعطاك الجمال الله الجلال أعطاك الجمال الله الجلال صلى الله عليه أعطاك الجمال الله الجلال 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 أعطاك الجمال يا شمس الكمال يا نور العين حبيبي محمد خير المرسلين نور المصطفى مصطفى ملأ الأكوان حبيبي محمد صلى الله عليه خير المرسلين نور المصطفى مصطفى الأكوان حبيبي محمد خير المرسلين نور
وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب علنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصماط الممدود وقالت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الهور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فلم سب الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد ومولانا محمد Pekhusyuk pemantap pekerong dari Rasulullah hadiraki Rasulullah nang ate Nabi TV أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس يا رسول الله وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المثاني فهزار اليمن غرد واستضيئوا بجمال يا رسول الله فقه الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي كل حمد جل أن يحصوره العد إذا حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك
يا رسول سلام عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جد وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدنا نهج سبيله كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهه في جواره خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي يا رب آمين يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اللهم صل على محمد. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه إلى أن قال وقال الإمام الغزالي في خطبة كتاب ترتيب الأوراد من الإحياء علوم الدين فالناس في هذا العالم سفر وأول منازلهم المهد وآخرها اللحد والوطن هو الجنة أو النار والعمر مسافة السفر وطاعته بضاعته وربحه الفوز بلقاء الله تبارك وتعالى مع النعيم المقيم وخسرانه البعد من الله مع الاتكال والعذاب الأليم فالغافل عن نفس من أنفاسه وحتى ينقضي في غير طاعة وتقربة إلى الله تبارك وتعالى متعرض لغبينة وحسرة إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه وقال رضي الله عنه في بداية الهداية واعلم أن العبد في حق نفسه إما سالم وهو المقتصر على أداء الفرائض وترك المعاصي أو رابح وهو المتطوع بالنوافل أو خاسر وهو المقصر عن اللوازم فإن لم تقدر أن تكون رابحا فاجتهد أن تكون سالما وإياك ثم إياك أن تكون خاسرا
fa in radita li nafsika bin nuzul min a'la iliyyin fala tarda laha bin nuzuli ila asfalis safilin ila akhir ma qala radhiyallahu anhu wa ardah. Dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam khutbah kitab Tartibil Awrat dalam kitab Ihya Ulumuddin, nafa'anallahu bihi wa bi'ulumi fid dharain, semoga kita mendapatkan keberkahan dan kemanfaatan dari Al-Imam Al-Ghazali. An-nasu fi hadzal alam, manusia hidup di atas alam dunia, safarun itu sama dengan orang yang bepergian, sama dengan orang yang melakukan perjalanan. Wa awwalu manazilihim al-mahad, adapun tempat singgah pertama daripada manusia al-mahad, yaitu adalah gendongan daripada ibu. Wa akhiruha, di awal perjalanan daripada manusia singgah pertama yaitu al-mahdu, gendongan ibu. Wa akhiruha al-lahdu, dan akhir daripada perjalanan manusia akan pasti berbaring di liang lahat. Semoga kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala fi khair wa afiyah. Wal watanu, adapun tempat tujuan daripada orang yang musafir yang melakukan perjalanan tersebut, huwa al-jannah awin nar, hanya dua tujuannya, imma surga wa imma neraka. Kalau kita tidak pandai memilih tujuan kita dari sekarang, maka kita tidak akan pernah mungkin mampu menentukan tujuan kita kelak di akhirat. Ngasep. Sekarang kita tentukan mau kemana arah kita. Tujuan kita perjalanan yang begitu panjang, dari dunia kita dipindah ke alam lahat, dari alam lahat, dari alam kubur dipindah lagi ke alam akhirat. Tunqaluna min darin ila darin thumma masirukum imma ila jannatin wa imma ila narin. Kita hidup ini, perjalanan kita ini berpindah dari satu tempat ke tempat, dari alam ke alam, dari alam rahim pindah ke alam dunia, dari alam dunia pindah ke alam kubur, dari alam kubur pindah ke alam akhirat. Tujuannya hanya dua, imma ila jannatin wa imma ila narin. Kalau kita pandai menentukan arah kita, tujuan kita, niscaya kita akan selamat. Ya wailak, sungguh celaka kita kalau kita tidak menentukan dari sekarang, temu waktu, bacaan waktu besok, tobatnya besok, salawatnya besok, majelisannya besok, tunggu kita tua bangka, akhirnya ngeruwet teh. Maka manusia di atas dunia persis sama dengan orang yang melakukan perjalanan. Kira-kira orang yang melakukan perjalanan ke Mekah, Madinah yang hanya ditempuh 40 hari, atau orang yang melakukan umroh mungkin paling lama masanya hanya 15 hari. Bagaimana dia tadi itu mempersiapkan kesehatannya, mempersiapkan bekalnya, makanannya, pakaiannya, obat-obatannya, bawa mie instan, bawa setujuan rokok, bawa cenggerengnya, bawa acan terasi, sampai ames Mekabi orang pesuruhan. Hanya 40 hari, hanya 2 minggu. Bagaimana perjalanan kita kelak di akhirat ya ikhwani? Tazawwad lilladzi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Maka bekal dari sekarang kita cari. Ini majelis untuk bekal kita akhirat. Amin Allahumma. Jaka sangka mon leso-lesoan engko saarat-arat bule Pak. Senapu seleso sampeyan di akeh tek-tok wis. Sallallahu alaihi. Untuk bekal orang perjalanan haji 40 hari ya ikhwani. 40 hari bagaimana mereka mempersiapkan badannya, tubuhnya, kesehatannya. Bagaimana perjalanan kita kelak di akhirat? Maka orang yang hidup di atas dunia sama dengan orang yang safar melakukan perjalanan. Tentunya orang perjalanan pasti membutuhkan daripada bekal. Atardo antakuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Mau kalian bersahabat, berteman dengan orang
perjalanan satu kendaraan satu tujuan dengan orang yang banyak bekalnya, wa anta bighairi zadi, sedangkan engkau tak mempunyai uang sama sekali. Mereka makan, kamu tidak makan. Mereka tidur nyenyak, kamu kelaparan. Tentunya kita tidak akan pernah mau berteman satu tujuan, satu kendaraan dengan orang yang banyak bekalnya. Bagaimana kelak di akhirat? Walikullin darajatun mimma amilu, manusia tergantung amal, kadar tinggi dan tidaknya, tinggi dan rendah daripada derajat manusia, mimma amilu tergantung daripada amal perbuatannya. Taib. Maka tujuan orang yang melakukan perjalanan hanya dua. Tak ada tujuan boleh. Imma ila jannatin wa imma ila narin. Wal umur masafatus safar. Adapun umur kita ini adalah perjalanan kita. Bekalnya sholawat, bekalnya majelis taklim, bekalnya sholat berjamaah, bekalnya baca Al-Quran. Umur kita adalah perjalanan kita. Kita pasti akan sampai. Bekal tak ada umur nika. Bekal tak ada umur nika. Yang kita sesalkan umur kebenampa. Untuk apa umur kita? Dibuang sia-sia. Begitu tidak berharganya umur bagi kita. Sementara mereka orang-orang yang mengerti akan mahal tentang umur ini, mereka tidak akan pernah menyia-nyiakan. Mereka pasti menghargai daripada umur kita. Apa kata mereka? Nafasun min anfasika jauharatun la qimata laha. Satu nyawa dari beberapa nyawa kita, jauharatun, intan permata, la qimata laha, yang tidak ada harganya. Kita tidak mampu membeli daripada satu nyawa, tidak akan pernah mampu membeli satu nyawa, tak mampu, tak kuat. Tapi namun kita sayang, seribu sayang, kita tidak menghargai daripada umur sehingga umur kita terbuang sia-sia. Na'udzubillah. Kemudian kata Imam Al-Ghazali, wa ta'atuhu bidha'atuh. Bekal kita untuk akhirat adalah ketaatan kita kepada Allah. Wa ribhuhu al-fawz bi liqa'illahi ma'an na'imil mugim. Karena kita ini satu perjalanan, tujuannya sorga. Di sorga kita pun bertingkat-tingkat. Keuntungan yang besar, laba yang paling besar adalah al-liqa' ma'allah. Bertemunya kita kelak dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenikmatan yang agung di dalam surga bukan karena bidadari yang cantik. Kenikmatan surga yang besar bukan karena makanan yang nikmat, makanan yang lezat. Yang pertama adalah nikmat yang paling besar apa? Al-liqa', pertemuan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan perjumpaan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita akan membawa dosa yang besar ini, yang sebesar ini menghadap bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Kalaupun kita diampuni, semoga kita diampuni. Kalaupun kita diampuni, membawa dosa yang besar, catatannya sudah tercatat di Lauh Mahfuz. Mau taruh di mana kita punya wajah? Seorang anak yang nakal, ibu bilang, mengatakan sama anak, wahai anak, pulang ke rumah. Maka anak tersebut akan malu, walaupun ibunya mengampuni kesalahannya, memaafkan kesalahannya. Seorang murid, yang murid tadi itu nakal, punya salah di madrasah, di sekolah. Kemudian si guru mengatakan, gurunya mengatakan, wahai anak muridku, kembali masuk sekolah, engkau aku maafkan. Maka si murid pasti akan membawa muka yang sangat malu sekali, karena dia mempunyai salah yang besar sama gurunya walaupun diampuni kesalahannya. Bagaimana kita ketemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kita termasuk golongan orang yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Taib. Yang paling akhir, orang yang paling rugi, kata beliau. Siapa mereka orang yang rugi? Al-khasir, orang yang paling rugi adalah muta'arridun, orang yang berpaling daripada taat kepada Allah. Mereka menyodorkan dirinya untuk disiksa di neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah orang yang paling merugi.
Orang yang berpaling, muta'arridun an ta'atillah, mereka berpaling dari taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyodorkan diri, mendaftarkan diri untuk disiksa di api neraka. Dialah orang yang paling merugi. Oleh karenanya tujuan kita sama. Hidup di atas dunia satu perjalanan dan kita tujuannya sama. Ingin masuk surga. Ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi wakila. Mudah-mudahan semua permohonan kita oleh Allah Subhanahu wa taala dikabulkan. Semoga majelis ini menjadikan kekuatan iman kita, menjadikan mahabbah kecintaan kita, dan sehingga kita bubar dari majelis ini betul-betul menghargai umur kita, menghargai kesempatan kita, menghargai kesehatan kita. Sebelum datangnya kesibukan, sebelum datangnya rasa sakit, kita pergunakan kesempatan dan kesehatan ini untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kunci daripada kehidupan dunia adalah sama halnya dengan orang kesuksesan. Kunci daripada kesuksesan, kita harus sadar bahwa kita satu perjalanan, bekal kita adalah taat kepada Allah, masafah kita, perjalanan kita, umur kita, dan kita pasti akan transit, akan berakhir perjalanan di atas dunia. Dunia ini bakal lancor. Dunia ini bakal lancor kabeh. Kiamat sekejap ini kemana. Oleh karena itu insyaallah mentar muka tetiakin orang yang selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. وصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وصلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما ندم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية وجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود ضافرة وعلى باب عزته تحط الرحال فتشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة. الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومدهار. قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك. سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه
من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في هدرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي درع اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافدين. اللهم إنا لنا أدماء في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا ودنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك ما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء والسائل بما سأل والمعمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازرا ووله وداهرا وأما ببركاته وشريف وجاده أولادنا والدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا مأنا وسورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط الأدلى بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير واختم لنا منك بخير واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نهدم هذا الدعاء الملتم الدرار في مجلس المحبين في هذا المصلى وإلى حضرة النبي سيدنا محمد. الفاتحة.